So بزاف منكم سولوني علاش حبست الفيديوهات ديال MTA، ما بغيتش نبقى نجاوب واحد بواحد لحقاش ياخذ الوقت والجهد. داكشي علاش درت هذا الفيديو اللي غادي ندوي فيه على خمسة ديال الحوايج اللي غيخليوك تكره هاد اللعبه. فاول سبب هو ال community ديالها اولا ال players. By the way، انا كندوي على المغاربه. اول حاجه، فيها الدراري الصغار اللي under age بزاف غيرهم، وفيها الحقاده، غيبغي يطيح شي serveur X باش يطلع ال serveur ديالو. كاينين كلاوات. نحن ملوك Free Fire. غادي تكونوا لاحظتوا في الفيديوهات القدام ديالي ديال MTA انني بزاف ديال المرات كنواجه كلاوات، كتكون معاه في شي scène كيخسرها عليك. عاد دابا نعطيكم شي مثال بهذا الفيديو. سعد، واش ما كتخافش على حياتك؟ واش ما كتخافش على حياتك؟ واه صاحبي، مع من ويا الله خير كاين. هنايا كنا باغيين نديو شي بلاصة ونكريسيوه، هو ما رضاش، كلاوي خرج من اللعب. يعني هادو بلانات ديما كيطراو في MTA، واخا تعيا تحاول تحيد هاد كلاوات ما كيتحيدوش. So ال community ديالها zéro. ثاني سبب هو انت ك content creator ما غاديش تكمل في les contents ديال MTA. Les serveurs مع كيحل مع كيشد، عطية شي جوج سيمانات يقول لك شدينا، بهاد البساطه. ثاني حاجه، ال content مطراشي في يوتيوب، بحال واحد خونا ما عرفتش عنده شي 13 عام ولا قل، كيدير حتى المونتاج في الفيديوهات ديالو، كيحط لك فيديو بعنوان بعت الكوك للكارتيل بحالك، فهمتي؟ داكشي ما كاينش الضحك، واخا يبان لكم هاد خونا هكا مطراشي وكذا، اخونا راه خاربه، فهمتي؟ راه ولا كيلعب 5M، فهمتي؟ داكشي الدق والسكات. Что за бизнес؟ المهم ال content ديال MTA مطراشي في يوتيوب. وغادي ندوزو للسبب الثالث. ثالث سبب هو ال copier-coller. سير دابا installer MTA ودخل شي ثلاثة د السيرفرات، تلقاهم بحال بحال، ما مبدلين فيهم والو. غتلقى حاجة وحده اللي مبدله، هي هذيك فاش كتبغي تكتب شي CMD ولا شي حاجه، داك اللوغو اللي كيطلع يطلع لك ديال كل serveur وصافي. يعني MTA ما فيهاش شي حاجة سميتها ال créativité. صافي، شري serveur، حط Backup AMG وحل serveur، هادشي اللي كاين. وهاد ال plan مطراشي في MTA، خاص بنادم يبدا يبدل شوية راه. ورابع سبب اللي غادي تخليك تمسح MTA هما ال players ديال MTA قلال. فراه في هاد اللحظة فاش انا كنريكوردي هاد الصوت، 17,000 واحد اللي داخل ال MTA دابا، هو رقم قليل بمقارنة الالعاب الاخرين. يعني 17,000 واحد اونلاين من العالم كامل، مقارنة ب 5M 273,000.6 من واحد داخل دابا les serveurs 5M. يعني الفرق باين الخوت. يعني MTA دوزات وقيتها، دابا اللي كيدخل MTA كتلقى ما عندوش PC باش يقصر 5M، كيسحاب له راه يلقى داكشي اللي كاين في 5M، حتى كيتفاجئ وكيلقى داكشي مطراشي وكذا. مازال شحال هادي كانت MTA مازال بحلاوتها، كانوا les serveurs strict وكذا، اما دابا كيما قلنا ولاو غالبالك. وخامس سبب هو الاخير، هو ال power admin. يعني ال RP في MTA اشاعة وصافي. تقدر مثلا تكون خاطف شي واحد مع شي admin، يجي داك ال admin يتيبي ولا شي plan بحال هكا، اي حاجة تقدر في MTA، فهمتي؟ ال RP عندهم تما اشاعه، admin حسب راسو بحال اللي راه ما عرف شكون، كيبدا يطبقها عليك وكذا. وشحال من plan، راه الا جيت نقول كلشي راه غادي خصنا شي فيديو فيه 30 دقيقه. So الخوت، هذا كان فيديو خفيف ظريف، فهمتي؟ الا كانوا كيعجبوكم فيديوهات بحال هكا كتبوها لي في commentaire، واللي مازال ما تفرجش في هذا الفيديو هذا راه فيديو مفرقع، سيروا هجموا عليه. وهادشي اللي كاين الخوت، نشوفكم شي فيديو جديد، تهلاو. صافي، شو باقي كدير هنا؟ سير سير غيرها، سير. شو هذا باغي يتعاشر معاك؟